السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيت نوري لكم recette سهلة مهله للقهوة تاع العشية اللي هي حلوة اللمبوط. هام المقادير اللي نسحقوا فيها: 4 حبات ولاد الدجاج، كاس زيت، كاس سكر، le zeste تاع ال citron، القشور تاع القارص، و la vanille. هي تحبي ديري la vanille ولا le zeste de citron، نحبهم نديرهم في زوج. Paquet la levure وال paquet تاع الفارينه، ومن بعد نشوفوا شحال نديرو. نبداو نديرو دوكا، نفقسو ولاد الدجاج تاعنا. بو طاحت لي. زوج، ثلاثة، بعد ما كنا غسلناهم عادي وحطيناهم. هاني ها 4 حبات تاع ولاد الدجاج. ومن بعد نطم نديرو الكاس تاعنا تاع الزيت، نزيدو الكاس تاع السكر ونضربوهم شوية ب le fouet هكذا، نضربو نضربو مليح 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 باش يتخلط هذاك ولاد الدجاج والزيت والسكر. هكذا ها حركنا حركنا حركنا، شغل نفتح شوية la couleur تاعو تولي كلاش. هكذا نحيو نحطوه في الجيهه، نديرو مغرفه تاع la vanille ولا زوج، ما عندك حاجة، ريحته ماهيش قوية بزاف، يعني ديري زوج هكذا كيجيو سوا سوا. Le zeste هكذا قارص، surtout الا كان قارص خضر الريحة تاعو تجي هايلة. ونبداو نديرو الفارينه في 4 حبات ولاد الدجاج هذا والكاس تاع السكر والكاس تاع الزيت. على بالي ترفد رطل الفارينه، انا دوك ندير هكذا بال paquet، على بالي يدير رطل، نتوما شوفوا عندكم ميزانكم. نوريكم كيفاش تكون la pâte كيفاش تجي. الاول نديرو قبل نص، نديرو paquet تاع la levure تاعنا في الفارينه. Jamais ما ديريها فوق ولاد الدجاج، لازم تجي فوق الفارينه. ونبداو نخلطو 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 بالعقل بالعقل. نبداو بيدينا بالعقل. على بالي قلنا في هاد الكمية تاع الزيت والسكر وولاد الدجاج تجيني على بالي رطل الفارينه سوا سوا، على خاطر ندار نديرو 4 حبات ولاد الدجاج تجيني رطل الفارينه. هكذا نزيد ناخذ ال paquet تاع الفارينه وندير بالعقل، ونزيد نخلط نخلط. دوك انا نكمل هكذا الموسي كامل، كي تنطم الفارينه العجينة تولي قوام مليح راني نوريها لكم. هاي لك الفارينه، هاي وانا نقولو العجينة. ها بعد ما طميناها بالفارينه، قلت لك يا قلت رطل الفارينه، ولا حبي الا شتي زيدي لها شوية ولا تنقصي لها. انا رطل زدت شوية. ها شوف ما تجي يابسة ما تجي جارية، باش تواسيك تاني في الخدمة. ها ديري معاه تبسي هكذا صغير، ديري فيه الزيت، ديري يديك هكذا فيه. ها ومن بعد جيبي اللمبوط. انا عندي 3، عندي تاع بلاستيك وعندي زوج تاع النحاس، يشبهوا في la douille هذوك اللي نخدموا بهم تاع la pâtisserie. شوف انا بهذا اللي نخدم يعجبني خير خير من هذا، شوية سنانو مطمومين هذا، صافي نخدم انا بهذا. وانتم كاين تاع بلاستيك هذا تحبوا تخدموا به. ناخذو ندير الزيت نديرو كامل هكذا صاير داير لداخل. ناخذ دوك العجينة تاعي. ها شوف كيفاش، ها شوف كيفاش تكون العجينة، ما يابسة ما جارية. ها نديرو لداخل في اللمبوط هكذا، ندير يدي في الزيت. ها هكذا نوسع العجينة باش ما تبقاش تغزل فيا في الخدمة. نجيب السنيوه تاعي بعد ما نكون دهنتها بالزيت العجينة كامل باش ما يلصقليش الحبيبات تاع الكاطو ما يلصقوليش، ونبدا نخرج. شوفي كيفاش نخرج. هكذا نقطع بيدي وندور. ها ناخذها بالعقل ونحطها على الجهة. حبيتي ديريهم كبار ديريهم كبار، حبيتي ديريهم صغار ديريهم صغار. ها toujours ندير يديا في الزيت، ناخذ شوية. هاي ليك خلاص. ها بعد ما كملناهم هكذا يجيو كامل مدورين، وانا قعدت لي شوية عجينه درتهم هكذا شو صويبعات. الدراري هكذا اللي يحبوا يديرهم شيكولا، كي ينفع يطيبوا شيكولا منا ومنا وياكلوهم. الدراري يحبوا الشيكولا. ها دوك نديرها في الكوشة، كي طيب نشوفوها كيفاش تجي. هاي ليك une fois طابت لنا، شوفوا كيفاش تجي شغل dorée برك ذهبية. وإلا حبيتو نتوما تجي شوية تقرمش طيبيها شوية فوق من هكذا، زيدي لها 10 دقائق على هكذا تولي حميمره، تجي شوية تقرمش. sinon هذا هو الطياب تاعها المليح. ومن بعد تبرد لك مليح مليح، ودي بواطه هكذا نقية طميها كامل وطيب. وهذه هي حلوة تاع نهار اليوم، وان شاء الله la prochaine fois نوريكم حاجة اخرى ان شاء الله. السلام عليكم.